تي في، تليجرام أهوازنا تي في، سناب شات لايف أهوازنا تي في، الأحواز. إليكم من جديد مشاهدي الأكارم. فضيلة الشيخ عوض، أجدد الترحيب لك. شيخنا المبارك، نريد ارتباط المهدي بعلامات الساعة الكبرى ونبينها للمشاهدين الكرام. سبق وذكرنا أن علامات الساعة الكبرى عبارة عن عقد منظوم. نعم. إذا انفرطت منه حبة جاءت البقية تباعا. نعم. والمهدي هو أول هذه العلامات ظهورا. نعم. إذ أن بعد المهدي ومكوثه في الأرض 7 سنين يملأ الأرض فيها عدلا. ثم في الحديث الذي ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه يملك العرب. صلى الله عليه وسلم. يملك العرب. يملك العرب. نعم. فمعنى يملك العرب، العرب أمة عظيمة. نعم. من يملك العرب كلهم يملك هذه الدنيا. نعم. الله أكبر. من يملك العرب نعم. يملك الدنيا كلها. الله أكبر. فإذا ملك المهدي العرب دانت له العجم. الله أكبر. ودانت لها الأرض كلها. وهذه ليست بالقوة ولا بالبطش، إنما تدين له بالعدل والإنصاف. فمن أول علامات الساعة ظهورا المهدي. نعم. يظل في الأرض 7 سنين كما ورد في الحديث. نعم. يملأ في هذه ال7 سنين الأرض قسطا وعدلا، ويرسل الله له كنوز الأرض. الله. تنبت الأرض كلاءها، ويصلح الله له كل شيء من أمور الدنيا. تصلح له هذه الأمور وتصلح للرعية، وذلك بناء على صلاحه وصلاح من معه في هذه الفترة. نعم. ثم يظل بعد ظهور المهدي 7 سنين ينزل الدجال. نعم. ينزل الدجال. نعم. الدجال لعنه الله. نعم. والدجال عندنا في كتب السنة هو المهدي المنتظر عند الرافضة. الله أكبر. وكل من يتتبع الأحاديث الواردة في الدجال نعم. يجده في صفات الرافضة الموجودة، الصفات مهدي الرافضة الذي عندهم. نعم. أول أليس من صفات الدجال أنه يقتل المسلمين؟ نعم. كذلك. نعم. هم يقولون نعم. أنه سيخلص الناس من النواصب، كما يزعمون أن أهل السنة هم النواصب وهم الأعداء. نعم. فكذلك أنه يتبعه جنوده من اليهود. نعم. والكل يرى العلاقة الحميمة، بل أن معابد اليهود منتشرة في هذه الدولة. نعم. معابد اليهود في كل مكان. نعم. فإذا نزل الدجال كما ينقسم جيش المسلمين إلى 3 أقسام كما ورد في الحديث الصحيح: يقتتلون مقتلة عظيمة، ثلث يفر من المسلمين لا يتوب الله عليهم أبدا، وثلث يستشهد فهم خير شهداء الأرض في ذاك الزمان، وثلث يبقى لا تضرهم فتنة ولا يضرهم. فإذا هم قائمون إذ يصرخ فيهم الشيطان أن قد ظهر في أهليكم الدجال. نعم. وقيل أن هذا الجيش يخرج من المدينة، فإذا كانوا كذلك بينهم هم كذلك، إذ خرج عليهم الدجال لعنه الله، يخرج بأباطيله وما معه، فإذا بالمسيح عليه السلام ينزل من السماء. الله. ونزول المسيح له موقف عظيم جدا، موقف عظيم جدا مع المهدي رضي الله عنه، أنه إمام للمسلمين يصلي بهم، فحينما ينزل على إقامة الصلاة فتحين الصلاة فيدعوه المهدي للتقدم أن يصلي، فيأبى أن يصلي إلا أن يصلي المهدي ويصلي خلفه عيسى تكرمة لهذه الأمة، وإلا فعيسى عليه السلام كما سيأتي نعم. أنه متبع للنبي عليه الصلاة والسلام صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. نعم. طيب فضيلة الشيخ، الآن ذكرت في طي حديثك أن المهدي سيظهر، هل سيظهر في المدينة في مكة التي ظهر بها المهدي كي يعلم المشاهد الكريم؟
نعم المهدي سيظهر في مكة لا شك. نعم. الدجال هل سيدخل الدجال لن يمكن من مكة والمدينة. الله أكبر. الدجال لن يمكن من مكة والمدينة. نعم. يحول الله تعالى بينه وبين مدينة النبي عليه الصلاة والسلام فلا يدخلها. هو يسعى في الأرض فسادا. نعم. ويجري الله تعالى له كثير من المعجزات. نعم. فتنة منه سبحانه وتعالى. لذلك الله سبحانه وتعالى نبيه صلى الله عليه وسلم أمرنا أن نستعيذ من فتنة الدجال، فهي فتنة عظيمة أيها الأحبة. في بعض الناس يقول أما إني لو أحيا حتى يظهر المهدي فأنصره وأقف معه. أنت سل الله العافية.